البراند مانجر عايز يكتب الاعلان بلغه عربيه فصحى راقيه، والكوبيرايتر شايف ان العاميه بتبيع اكتر. مين الصح فيهم؟ الاثنين في الحقيقه عندهم حق، بس لازم نفهم ازاي نقرر. شوف، الجمهور ما بيشتريش باللغه اللي تعجب البراند، الجمهور بيشتري باللغه اللي تلمس مشاعره. لما استخدمنا لغه عربيه فصحى في حملات لبزنس معين كانت النتيجه محترمه جدا، بس في الواقع بارده. الناس متاثره، استجابت شويه، سالت كده بهدوء، بس ما كانش في درجه سخونه كافيه ان هم يكملوا لابعد من ذلك. نسبه الناس اللي بتروح لمرحله انها تطلب الخدمه وتشتري قليله شويه، وكمان تكلفتهم عاليه. لما دخلنا بقى في الحمله بمجموعه اعلانات باللهجه العاميه، النتائج اختلفت تماما. الناس ابتدت تتواصل مع البيزنس اكتر، تكلفه التواصل لكل ليد دي قلت. السر مش في انهي لهجه، السر في انك تفهم نفسيه الجمهور. لو الجمهور بتاعك بيسمع بالعاميه كل يوم، وده طبيعي جدا ان كلنا في كل الدول وكل المناطق، حتى جوه نفس الدوله كل منطقه ليها العاميه، اللهجه العاميه والالفاظ الدارجه بتاعتها، فالناس عايشه بهذه اللهجه العاميه. ما ينفعش ان انا اروح اكلمه بلغه عربيه فصحى وافترض انه هيتاثر. هو هيفهم الكلام، بس في فرق كبير جدا بين انه يفهم ويتاثر. التاثر ده درجه ليها علاقه بالمشاعر اللي بتحركنا، واحنا معظمنا بناخد قراراتنا بالمشاعر، وبعد كده بنعمل لها نوع من التبرير المنطقي، مش العكس. احنا مش بناخد قراراتنا في الشراء بعقلنا ونقول العاطفه تيجي بعدين، لا، قراراتنا معظمها عاطفيه وبنوجد لها تبرير عقلي منطقي كويس. خصوصا لو كنت بتبيع خدمه، اللهجه بتاثر جدا، لان مساله الخدمه مرتبطه عاده يا اما بنقطه قلم عندك انت عايز تحلها، يا اما انجاز معين عايز تعمله في حياتك فعايز توصله، وبالتالي فالحته دي كلها مرتبطه بالمشاعر. فلو اخترت لهجه مختلفه عن الطبيعي اللي الناس بتتعامل بيه كل يوم، لازم تكون عارف ان ده هياثر على النتائج. اختيارك للهجه اللي هتتكلم بيها ليه تكلفته، فانت تبقى محدد. هل انا اهم عندي دلوقتي ان انا ابيع، ولا الاهم ان انا ابيع بس بصوره براند معين او بتون فويس معينه؟ يبقى لازم تبقى عارف ان انت في الحاله دي هتدفع 80 ثمن الاعلانات وتمن اسلوب كتابه اللي بيتكتب بيها الاعلانات. لان لو كان الاعلان باللهجه العاميه بتكلف اكس، فالاعلان باللغه العربيه الفصحى ممكن يتكلف 2 اكس. فتبقى عارف ان في اكس التمن الطبيعي الاعلان، وفي اكس براندنج.